بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صباح الخير البنات، اللهم أصبحنا وأصبح الملك لله. اليوم جبت لكم روتين نتاع الصباح. يعني نحيت الحنة، كنت درت الحنة في الليل أنا ووليدي ربي يحفظه، نحيته. من بعد رحت غسلت يديا، حطيت القهوة طيب، حطيت البراس يعني طلع القهوة لهنا الكوزينة تاعي بعد ما خدمتها يعني وغسلتها بالبيا، راكم تشوفوا فيها راهي فارغة تماما. وطيبت قهوتي، حبيت نفطر انا والزوج ووليدي. من بعد جبت مسحت الفريجيدار، رجعته لبلاصتو ومسحته. انا نفضل اني نمسحو بالخل البنات، ما البنات حاولوا تيفيتيو عليكم الجافيل وكذلك الايزيس. هادو صح الزجاجات جروهم وحدهم على برا وشلوهم مليح، بصح الجناب تاع الفريجيدار حاولوا انكم تمسحوهم غير بالخل، الخل يعني معقم، وكذلك ما ديرلكمش الريحة تاع الفريجيدار كي تمسحوا بالخل ما ديرش الريحة، الفريجيدار تاعكم ما يديرش الريحة. شوفوا كيفاش مسحتو يخرج يعني يلمع وحده بالخل، الخل ملمع للزجاج. شوفوا مسحت كامل حتى هذا الاطراف كما شفنا اللحم فيها الدم ومنا. انا كنت مسحته بوحده مبلوله غير بالماء وفيها شوية خل، ومسحت وعاودت مسحته بهذه الخيشه تمسح يعني ما شاء الله. انا ننصحكم بهذا الناشف الصغار، شوفوا ما شاء الله. انا هادو كانوا الزوج تاعي شراهم لي بزوج ب15,000، وكاينه تاع وحده ب15,000، هادو غير صغار فقط. بعد ما كملت الفريجيدار راكو تشوفوا فيه راهو يلمع وحده، راهو كما نقولوا وريحه الخل فيه. بعد كي تغلقوه صدقوني راح تروح الريحة تاع الخل كامل. جاب لي كما قلت لكم الزوج الخضرة، جاب لي الطماطم، جاب لي الجريوات، البيضنجان، الزروديه، وكذلك جاب لي الكرطوس كما يقولوا له ناس الغرب الكرموس، وجاب لي كذلك ال dessert. كان ال dessert لوليدي كان عنده يعني حساسية تاع الحليب، ما ياكليش ما يشربش الحليب هذاك، نعوض له انا بال dessert والتمر. بطبيعة الحال الرسول عليه الصلاة والسلام يقول الدار اللي ما فيهاش التمر اهله فقراء. وجاب لي سلاطه جاب لي زوج روس. يعني هذه القضية تاع تحكم لي البنات 15 يوم. وجاب لي الخبز، وكما راكم تشوفوا في l'ordonnance تاع الدواء هذا وين دخلت يعني من الطبيب. ادعوا لي البنات ربي يشفيني. جاب لي البطاطا، جاب لي البصل كذلك، وجاب لي التشينه عفوا. وبلا ما ننسى قسمة وليدي اللي هي الحلوى، وكذلك حبيبات قارص راح نخدم بهم فيما بعد. هنايا بديت نفرغ في الخضرة في هاد les corbeilles، كل خضرة حطها في ال corbeille تاعها. هنايا بديت غير حطيت حطيت الزروديه والجريوات والبيضنجان مع بعضها، ومن بعد فرقتهم البنات. ومليح كي تكوني دايرة المنظمات هادو. هنا بديت نحط الخضرة تاعي في الفريجيدير. لما ننسى جاب لي الكازوز اللي لازم يكون بارد في هاد السخانه، كذلك الفلفل اللي نحتاجوه بزاف في الحمير والشكشوكه، الطوماطيش كما نعرفوه. كملت حطيت الخضرة تاعي كامل ورحت ندير في الغدا تاعي. في فقط حطيت شوية لحم تاع العيد، بما انه في العيد لازم نبروفيتو نديرو الوجبات بهذا اللحم. حطيت زوج مغارف تاع الزيت مع هو فيه الشحمه، خليته حتى تخلى مليح، ما درتش الماء. من بعد درت الثوم وزدت عليه التوابل اللي هي الكزبر وراس الكزبر وكذلك الفلفل الأكحل والتوابل اللحم فقط. هذا ما درت، هذه توابل اللحم وكذلك الفلفل الأكحل. يعني درتها بطريقة تقليدية، ما درتش كامل التوابل تاع الطحالب ولا درت غير هاد التوابل ثلاثة. ودرت الملح وبديت نقلي فيها، قليت اللحم مع البصل مليح حتى تكرمل لي هذاك البصل. زدت شوية معدنوس، ومن بعد جبت جلبانه. انا مثلا كيكون وقتها نكونجليها، نقدر نشري بزاف ونحطها نكونجليها في اكياس تاع congélateur. بعد ما نقلي هذيك الجلبانه مليح كيما راكم تشوفوا، انا درت. غير كاس ونص هكا لان العائلة تاعي صغيرة. بعد ما تقلات مليح مرقتها بالماء يكون سخون، بالافضل يكون غالي البنات، ما ديروش الماء بارد، يكون اللحم تاع اللحم رومي ولا بقري، وكذلك يعني حتى الدجاج بعد، وما ديروش الماء بارد باش ما يطيبلكمش اللحم قاصح وما يطيبلكمش، والجلبانه ثاني طيب لكم تجيكم زبدة. قفلت عليها حوالي واحد الساعة غير ربع وخليتها تطيب في غرضها على نار تكون متوسطه ماشي قوية وماهيش ناقصه خلاص. بعد ما طابت شوفوا كيفاش تجمرت لي، طابت la sauce هذيك خاطره بيضة تهبل. نتوما قولوا لي تحبوا la sauce حمراء ولا بيضة؟ انا الزوج يحبها ب la sauce بيضة، انا نحبها ب la sauce حمراء، لكن كي عاد هنايا راهو ضيف برك من الخدمة درتها له ب la sauce بيضة كما راكم تشوفوا، مع هذا المطلوع اللي جا ما شاء الله. وزينتها غير بشوية معدنوس فقط، جات لكم واحد البنه فيها بنينه، واللحم هذاك طايب زبدة، la sauce خضراء ما شاء الله. شهيتكم بالجنة البنات، سمحوا لي اللي تشهات لهنا. تحبوا تزيدوا السلاليه، زيدوا البطاطا، زيدوا، انا نحبها كيما هكا. ومن بعد عيطت لي حبيبتي قالت لي راني جاية، وجدت هاد القهوة، وجدت صينية تاع القهوة، يعني درت قهوة وتاي و jus مع بعضهم. درت شوية رفيس والتمر، حطيت كيما قلت لكم التمر، درت شوية flan كيما راكم تشوفوا، وشوية مكسرات مع لاتاي. هذه هكا حطيت هذه مع لاتاي، ومن بعد حطينا قهوة. راكم تشوفوا كي روحت حبيبتي درت غير حاجة خفيفة، درت غير سلطة مخلطه، انا نموت عليها هذه السلطة. درت غير حاجة خفيفة برك، راكم تعرفوا مع المرض، وزيد كي يجيك ضيف لازم تحاولي انك ديري غير حاجة خفيفة ظريف وتوجديها بالخف. قولوا لي اذا عجبكم الروتين ولا لا. لا ما تنساوش تحطوا لي like واشتراك في قناتي و partage الفيديو حتى يوصل اكبر عدد ممكن من الناس، وكوني اخت من الاخوات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.